صباح النور la famille، كي صبحتو؟ مزيان. اليوم غادي نديرو فيديو جديد، غادي نمشيو direction واحد ال parc حدايا فيه تقريبا كلشي، فيه ناس ديال ال sport، ناس pique-nique، اللي بغيتي تخرج وليدات صغار، كلشي قريب. خليكم معايا ونوريكم هاد ال parc كيفاش داير. الصراحة ناضي ناضي ناضي. هاد الدخلة ديال ال parc هو هذا en face معانا، ونقطعو هاد ال chantier هذا. الناس ديال بيطو تنشوفكم. ها انت الشيخ وانا كي كيوقف. شكرا حاج، الاحترام ديال piéton ضروري واجب. بحال عندنا ليفت، لا كتحط رجلك في piéton تيقسموها لك. المهم كيف كتشوفوا هذه هي الدخلة ديال ال parc، هذا هو ال parking، الشجار والعيبات. كاينه واحد الدار لهيها، خونا ساكن هنا نيت. صراحة ناضي ملي كيكون الواحد شوية قانط في الدار تيجي هنا تيديفولا شوية، وهنا تيجيبو وليداتهم تيلعبو. ها تا هو بنادم جايب حاط بيكار هنايا، مكاينش اللي يقيسالو. الامان، الامن والامان. الدراري اللي خاصها شي بيكار يقولها لي. parking عامر. ديك الجهة كاينه الغابة، الغابة فين كاين الناس تيجريو، بحال الغابة د معمورة عندنا تما، ولا اللي تيعرف جبل كاكو اللي كاين في سلا. وهاد الجهة على اليسار كاينين les activités، بنادم تيجي تيقيد وليداتو فابور. داكشي علاش المواهب تيطلعو. ايوا دابا هادي هي الدخلة، دابا نكتشفو كلنا شنو هاد الجهة على اليسار. دايرين لهم بلاصة ال volley، كاينين واحد 3 التيرانات ديال ال volley، لهيه كاين التينيس، 2 تيرانات. هذا البادل كاين لهم واحد 3 التيرانات ديال البادل هنايا، ليه دايرين لهم قهوة لهيه في الجهة الأخرى باش اللي كيجيب وليداتو هنايا تيلعبو، تيساينوهم حتى كيساليو. هذا شحال هادي كان ال terrain ديال ال foot وقلبوه، ولاو كيديروا فيه واحد الرياضة بحال الهوكي ولا ما نعرف. إيه هو في ال gazon الهوكي، ما عرفتش سميتو الصراحة. هذا هنا terrain ال foot، ها هو terrain كبير تيلعبوا فيه الماتشات، وهادشي كامل هي تتقيد وكتدخل كتلعب، جيبها فرقتك، يكون عندك هي السوفل. دابا تيترينيو في هاد الوليدات الصغار. صراحة الأجواء ممتازة. هادي تا هما هنايا واحد الرياضة مختصين بها هنايا، الصراحة ما عرفتش سميتها، ما عرفتش الصراحة. دايرين لهم فين بلاصة l'entraînement. الوراق ديال الشجر بدا تيطيح مع دابا. الاخر ديال اكتوبر، الاخر ديال اوت، دخلت سبتمبر، صافي الخريف دابا تيبدا. terrain ال basket ها هو هنا. هنايا دايرين لهم. اجي نطلعو نشوفو كاملين. La piste ديال صحاب ال trottinette وال ski صراحة نويض. الدراري الصغار تيصقلوا المواهب ديالهم. و bien sûr هادشي كامل بالعناية ديال الدولة. الكاميون، الناس خدامة، الله يستر الجميع. هذا هنا واحد ال terrain ال basket واحد اخر. شنو هذا؟ الصراحة راه ما كتحتاجش تقنط، ولا الناس اللي باغا دير sport واللي كتطور المواهب ديالها راه كتجي لهنايا. كيجيو الفرق الصغار تيلعبوا، كيجيو الكشافة. المهم داكشي ناضي. لهيها القدام كاين داك ال terrain ديال les Jeux Olympiques، صراحة زويون حتى هو. غير كتقيد، كتمشي لعندهم ال réception، كتقيد سميتك، صافي كتقول لهم راه باغي نبقى نتريني فيه هنايا، وجري مع راسك. عندك شي ركابي جري، وإلا كان عندك راه تيهزوك، ما كانش عندك صافي تريني مع راسك. حيد الشحمة. ها نتوما كيف كتشوفوا لهيه كاين داك ال terrain اللي قلت لكم. صراحة ناضي هادشي. كاين الصوميطة، كاين رامي الجولة. ومرة مرة تيديرو هنا les compétitions هنايا، وتيختارو فيه اللعابة وتيختارو فيه كلشي. تما ليها كاين هذاك قفز بالزانة وهذاك قفز الطولي. هاد السميت راه بقيت عاقل عليهم من ال quatrième. كان واحد الاستاذ الله يذكره بخير تيجبد حصة ديال ال sport، تيقول تيقرينا القفز بالزانه والقفز الطولي. قرينا ما théorie pas pratique. صافي دابا هاد الجهة هادي اللي دزنا دابا كاملة ديال ال sport، هاد الجهة ديال ال pique-nique. ها نتوما تمنظروا ليا مع راسكم الاجواء كيفاش دايرة. الصراحة نار واحد الهواء الصراحة، l'odeur، اكسجين. الناس كتجي كتمشى، الناس كبار صغار. دابا الجو زوين، بالتالي كيكون الناس كتخرج هنايا كتبقى تريح. نتوما ضربوا لي على هاد المنيضر هذا كيفاش داير. هنايا في الوقيته ديال الشتاء تيبقى يلوحوا هاديك الزريعه ديال هاد الورد باش في الوقيته ديال الربيع والصيف تيطلع هاد ال couleur هذا، وكتولي الجرده زوينة. ولا لاحظتوا راه ما كاين لا زبل لا والو، حتى الناس عاوتاني واعية بهاد الشيء. دابا غادي ندوزو لواحد الجهة تيجيبوا الوليدات الصغار تيلعبوا، دايرين لهم الالعاب، تيجيو العائلات هنايا. الهدوء التام. شنو كانوا دايرين لهم هنا؟ شي سيرك هنا، يلا تيديمونطيو تيحيدو فيه دابا. تيدايرين لهم كريسيات، poubelle هنايا اللي بغا شي حاجة يلوحها تمايا. راه الالعاب كاينين ليها، الوليدات الصغار تيلعبوا تمايا. صراحة داكشي نقيقي. شوف من هاد الجهة نشوفو شنو كاين. دايرين هذا poste ديال الضو دايرين لهم هنايا. هانتوما هنا كيف كتشوفوا ممنوع البيكارات، الزبل تلاحو في ال poubelle. اللي عنده شي كلب حاشاكو وداير شي حاجة خصو يجمعها، ودير la ceinture للكلب ديالك، ما تخليهش يطلق، حيت كاينين الدراري الصغار كاينين تيخافوا من الكلب، وبنادم تيحترم هاد les règles. وهذا parcours هذا اللي كنتمشى فيه دابا انايا، هذا parcours دايرينو الناس اللي كتبغي تتمشى ولا تجري ولا. انت خير مثال، هو عنده الكلب ديالو وداير ليه الصمتة. هادشي الصراحة عندهم ناضي. هاد الدار هادي ما شنو فيه؟ Non هادو طواليطات. ما عرفتش هاد البريريكا هادي شنو فيها. الصراحة شوفوا شنو كاين فيها الأزبال. داير لهم كريسيات. شتي الناس تتريني. اللي بغى يشري راحته خصو يجي لهاد ال parc هذا جوج مرات في السيمانه. خليكم مع هاد الاجواء، الهدوء التام. صراحة ناضي هادشي. هاد ال parc الأكثرية اللي دابا عنده الوليدات خدام لي هاد ال parc مزيان. بعض المرات ما تيلقى فين يديهم فين يجيبهم، تيلبسهم السبرديلة والتونيات ويطلقوا يجري، يقولوا عيش. كلشي راه مزيان. دير واحد 20 دقيقة ديال المشي صراحة زوينة. كل 100 متر كتبقى كاينه poubelle، داكشي علاش تيحافظوا على هاد النظافه. الناس كبار محزم وغادي تيترينا مع راسو. الفلاش ديالو حنا راه عندنا شادين القهوة وجاز على الرامي والحبولة وبانت والشقوفة. انت راه هو جايب الوليدات ديالو، جايب المدام ديالو، دايرة دايرين البيكنيك. أجواء رائعة. كان normalement تيكون هنا، كان تيكون البط. شفتو دابا بان لي مخبي في شي بلاصة. الديور هادو اللي على اليمين ديالي عرفتي راه عندهم واحد المنظر كي داير. دابا تخيل معايا دابا انت ساكن هنا في هاد البلاصه هادي وكتحل الشرجم وكتلقى هاد المنظر قدامك ناضي. ايه هما الشراجم بان ليا فيهم les moustiquaires، كاين ناموس هنا. C'est normal حيت كاين هنايا، كاينه واحد الضايه هنايا lac ومع الشجر، راه c'est normal كاين الناموس. ها هو دا خارق الغابة. ها ما لقاش ال sécurité. انا شو الزريعة شنو عطاتهم. بنادم فين مجبد، راه البط كاين تمايا. شي ضرب شي ضريبة عند البط. يلا نمشيو نشوفو هاد البط. نبرزطوهم شوية. ايوا والو متخلي حتى عند في خاطرو حنا. ويجيب شي طويجين هذا خطير. وصافي اسكتي احنا غادي. والله l'énergie positive. ايوا قربنا نكملو الدورة ديالنا. الدنيا كلها خضوره، الحياة أجمل، لا الحياة جميلة وانتم أجمل. وما تنساوش شي abonné وشي partage تكون ممتازة باش نمشيو نشوفو شي بلاصة أخرى عاوتاني. خليكم مع هاد الأجواء، الهدوء التام. وإلا عجبك الفيديو دير j'aime و partage. تهلاو اخوتي.